واحد بيحب سيدنا الحسين، ايه مزعلك انت في كده؟ قوم يجيب له آية نزلت في واحد كان بيعبد صنم. يا راجل حرام عليك، ايه اللي بتعمله ده؟ دي بدعة. ده هذا الاسلوب في استصدار الفتوى من كبريات البدع التي تؤدي الى الضلال وتدخل صاحبها النار. انك تتهم مسلم بالكفر او تصوغ له آيات ما نزلت في اهل القبلة ولا نزلت في الموحدين اطلاقا. يقول لك اتخذوا من دون الله آلهة. هو انا بعبد الحسين؟ انا بحبه. انت فهمتها كده، انا فهمتها. قل لا اسألكم علي اجرا الا المودة في القربى. انا بطبق قول الله الا المودة في القربى، انا بحبه. فرق بين ان اعبده اللي نزلت فيها ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى، ده واحد ليه طقوس معينة بيتعبد لحجر. انما واحد بيحب واحد اكراما لخير البشر، ده من كبريات علامات ودلالات الايمان يا عباد الله. اذا كان النبي عليه الصلاة والسلام نفسه كان يبص كده لسيدنا الحسن ويقول اللهم اني احبه فاحبه واحبب من يحبه، يعني ايه؟ قال يعني ده خلى سيدنا النبي كان بيتعبد الى الله بحب